عسلامة، مرحبا بكم. اليوم جيتكم بدبارة جديدة واللي هي دجاجة في ال four. كيف ما قاعدين تشوفوا هوني عنا المكونات: حطيت فلفل زينة، زعتر، كليل، شوية ملح، شوية هريسة عربي وشوية طماطم، زيت وشوية ماء. نسيت ما قلت لكمش اللي الدجاجة سمطتها في الماء بشوية زعتر وكليل وشوية ملح. وتوا نبداو ندهنوها. عملنا دهنا الدجاجة نتاعنا، توا نلفوها بالالومنيوم باش تطيب في حقها وما تتحرقش. نتعداو للروز اللي باش نقدموه مع الدجاجة. في المقله نتاعنا نحطو مغرفة زبدة وزبيب وزوزة، نخليوهم يتقلاو شوية ونحطو عليهم مغرفة قرفة وما ننساوش الملح. الماء اللي خرج من الدجاجة نمرقو بيه، نحطو الروز. الدجاجة متاعنا حضرت، ننصحكم باش تجربوها. ملتقانا فيديو جاي.